Bonjour, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, nous avons étudié la leçon de la nominalisation à partir du verbe. الاسمية من الفعل. Les objectifs هما الأهداف former des noms à partir de verbes. تشكيل الأسماء من الأفعال. Transformer une phrase verbale en une phrase nominale. تحويل جملة اسمية لواحد الجملة فعلية. دونك هذا هو لو سوبر غادي نقراه لكم غادي نشرحه لكم هنايا. قال لك voici quelques titres d'articles du journal. قال لك هنا بعض العناوين ديال المقالات ديال الجريدة. création des festivals des films africains. إنشاء مهرجان الفيلم الإفريقي. signature d'un traité de paix historique. التوقيع على معاهدة السلام التاريخية. tournage d'un grand film à Paris. تصوير فيلم كبير في باريس. fondation des journaux Le Monde par Hubert Bouve-Méry. قال لك تأسيس صحيفة العام من طرف Hubert Bouve-Méry. Donc هنا عندنا j'observe et je comprends et je découvre s'agit-il de phrases verbales ou de phrases nominales. قال لك واش هاد الجمل فعلية ولا اسمية. هاد الجمل بيان سور هاد الجمل اسمية. غادي نديرو il s'agit de phrases nominales. il s'agit de phrases nominales. هي كيف ما كتشوفوا il s'agit de phrases nominales. غادي ندوزو دابا l'exercice 2. Je trouve la base verbale sur laquelle on a construit chacun des noms soulignés. قال لك غادي نوجدوا الاساس الفعلي اللي بنينا عليه كل كلمه. هاد الكلمات اللي من تحت اسطر زعما هاد الكلمه كرياسيون من اين فعل خديناها باش كتبنا هاد كرياسيون. خديناها من فعل كريي كرياسيون كريي. المهم غادي نكتب لكم انا غير الافعال نتوما ما تنساوش ديروا كرياسيون كري كرياسيون كري. المهم انا غادي نكتب لكم الافعال مباشره كريي. اللي ما شافهاش crier. Donc وعندنا signature هنايا signature. donc le verbe ديالها هو signer. خديناها من le verbe signer. هي كيف ما كتشوفوا signer. donc غادي ندوزو دابا باردون الضوء تقطع ليا وعاد وليت شعلتو. بون غادي ندوزو دابا التورناج. لو فيرب ديالها مين خدينا هاد التورناج خديناها من تورني لو فيرب تورني محيت تورناج هو التصوير وتورني هي صوره. دونك غادي نكتبو هنايا تورني. وعندنا هاهي اللي ما شافهاش مزيان هاهي تورني. بون غادي ندوزو دابا الفونداسيون هي التأسيس و لو فيرب ديالها هي اساسا هي فوندي. نكتبوها هنا فوندي. هاي اللي ما شافهاش مزيان هاي فوندي ار في الاخر. بون غادي ندوزو دابا جو ريتيان باش نشرحوها. Je retiens. La nominalisation consiste à transformer en nom un verbe, un adjectif, un adverbe, etc. قال لك الجملة الاسمية كتكون من تحويل الفعل من مثلا هاد الجملة اسمية كتكون نقدروا نحولوا كتكون من تحويل الفعل او لا الصفة او adverbe هو ظرف etc. إلى آخره.
Cette transformation permet de وهاد التحويل كيكمل في fournir une grande quantité d'informations en peu de mots. قالك توفير كمية كبيرة من المعلومات في واحد الكلمات صغيرة. هذا هو الهدف ديال هاد التحويل. mettre l'accent sur le sentier des messages. قالك كنركزو على الوسط ديال الرسالة بهاد الجملة الاسمية. كنقدروا نركزو على الوسط ديال الرسالة. La phrase nominale est une phrase construite sans verbe. قالك الجملة الاسمية هي واحد الجملة مبنية بدون فعل، ما عندهاش الفعل ديالها. La phrase nominale, الجملة الاسمية que l'on retrouve souvent dans les titres de presse provoque un effet de raccourci d'immédiateté de choc. قالك العبارة الاسمية أو الجملة الاسمية غالبا كتوجد في العناوين ديال الصحف، وكنحاولوا اننا نديروا بها اختصار لهذوك العناوين. كنديروا مثلا في عطنا نديروا فوندي دو كذا وكذا وكذا، غادي نديروا فونداسيون دي جورنال لو موند ايتترا بحال هكا. مهم غادي ندوزو دابا كنحاولوا ان بهاد الجمله الاسميه كنختصروا بها وكنحطوها غير في العناوين. مثلا العنوان غادي نديروا فيه غير كنكونوا عنديروا فيه 3 ديال الكلمات، كنصدقوا دايرين فيه 2 كلمات بحال هكا. ديال الوظيفه ديال الجمله الاسميه. je m'entraîne. غادي ندوزو دابا je m'entraîne. premier exercice. je trouve les noms qui viennent des verbes suivants: accepter, acheter, comparer, agresser, changer. قالك غادي نلقاو الاسماء ديال الافعال التاليه. accepter غادي نلقاو الاسماء ديال الافعال التاليه. هذا فعل accepter غادي نلقاو له الاسم ديالو acceptation. accepter هي قبيله و acceptation هي قبول. دونك غادي نديرو هنا acceptation. acceptation acceptation. ها هو اللي ما شافاش مزيان. acceptation. و acheter هي شي واحد شرى شي حاجه، شراء. و achat هي شراء او لا اشا كيف ما كيقولوا. المهم غير باش تفهموها مزيان. اشا اللي ما شافاش. كومباري هي قارنه، و كومباريزون هي المقارنه. كومباريزون وعندنا هنايا اغريسي هي شي واحد كيعتدي على الاخر، و شي واحد كيعتدي على شي واحد اخر، ولا رديناها اسم كنردوها اغريسيون. ولا شي واحد كيغريسي شي واحد اخر اغريسيون. وهنايا عندنا شونجي لا رديناها اسم غادي نردوها شونجمون. ها نتوما الا ما شفتوش مزيان غادي نكتب لكم لتحت بالي ما حسيتش بان ما تقدنيش. شونجمون هو التغيير. شونجي هي تغير، وشونجمون هو التغيير. ها نتوما كيف ما كتشوفوا هي شونجمون. غادي ندوزو دابا لا دوزيام اكزرسيس. قالك je nominalise les phrases verbales suivantes. قالك غادي نسمي الجمل الفعليه التاليه. le prix de l'essence augmente. قالك البنزين السعر ديالو كيرتفع السعر ديال البنزين. حنا غادي نديرو ارتفاع سعر البنزين. l'augmentation des prix de l'essence. المهم غادي نكتبها لكم باش ما تبوش نكتبها لكم دغيا. المهم هنا حاولت نكتبهم لكم هنايا باش بلا ما نبقاو معذبين كنكتبوهم. هنايا عندنا لو بري دو ليسونس augmente.
يرتفع سعر البنزين. وهنايا الا بغينا نردوها جمله اسميه غادي نديرو ارتفاع سعر البنزين، l'augmentation des prix de l'essence. هانتوما كتلاحظوها كيف ما كتلاحظوا. un nouveau centre commercial ouvre. افتتح مركز تسوق جديد. غادي نديرو الا بغينا نردوها اسم غادي نديرو l'ouverture des nouveaux centres commercial. افتتاح مركز تسوق جديد. C'est un grand barrage sera construit dans le nord du pays. قالك غادي يتم بناء واحد سد كبير في شمال البلاد. غادي نديرو مهم حنايا بناء، الا بغينا نردوها جمله اسميه غادي نديرو بناء سد كبير في شمال البلاد. la construction du grand barrage dans le nord du pays. هانتوما كيف ما كتشوفوا. de l'écrivain Umberto Eco est mort. غادي نكتبو حنايا لامور زعما الكاتب امبرتو ايكو مات الكاتب امبرتو ايكو. ولا بغينا نردوها جمله اسميه غادي نديرو موت الكاتب امبرتو ايكو. لامور دو ليكريفان امبرتو ايكو. غادي ندوزو دابا الجو انفيستي. l'exercice. Je forme 4 phrases nominales sous forme de titres دو جورنو. المهم قالك غادي تصاوب واحد 4 ديال الجمل الاسميه، وغادي تحاول انها تكون هاد الجمل الاسميه تكون من العناوين ديال الجريده. تصاوبها باش بحال دابا تصاوب انت شي عنوان ديال الجريده، حاول انك دير جمله اسميه من هاد الدرس اللي قرينا وتصاوب 4 الجمل اسميه للعناوين ديال الجريده. المهم اللي بغى يصاوب من عندكم امثله من راسي. مثلا غادي ديروا لا رياليزاسيون دي فيلم ماروكان عائشه، اخراج الفيلم مغربي عائشه. المهم لا رياليزاسيون اللي ما عرفتش يكتبها، لا رياليزاسيون دي فيلم ماروكان عائشه. دابا نكتبهم لكم في لي كومنت. غادي ندوزو دابا غادي نعطيكم واحد لا فراز دو. لا رونتري سكولير، الدخول المدرسي. لا رونتري سكولير هذه جمله اسميه. لا رونتري كتبدا لنا بلا رونتري. نعطيكم الجمله الثالثه. لا ريبريزونطاسيون دي بييس دو تياتر، تقديم او لا تمثيل. لا باردون ماشي تقديم، لا بريزونطاسيون هو التقديم، لا ريبريزونطاسيون هو تمثيل مسرحيه، تمثيل مسرحيه الاطفال. لا ريبريزونطاسيون دي بييس دو تياتر لي زونفون. نعطيكم لا كاتريام فراز والجمله الرابعه. لا بريزونطاسيون دي بروغرام لي زونفون، تقديم برنامج الاطفال. لا بريزونطاسيون دي بروغرام لي زونفون، تقديم برنامج الاطفال. بون انا غادي نكتبهم لكم في لي كومونتير، وما تنسوش انكم تدخلوا لي كومونتير باش حتى اللي ما عرفش يكتب هاد الجمل يعرف يكتبهم. غادي ندوزو دابا جو ميفالو. je suis capable de انا قادر على former un nom à partir d'un verbe، انني نكون اسم من فعل. انا قادر انني نكون اسم من فعل، حيت قريتهم اليوم في هذا الدرس. دونك غادي نديرو علامه على وي. قال لك هنايا je suis capable de transformer correctement une phrase verbale en phrase nominale. قال لك واش انا قادر انني نحول واحد الجمله فعليه لواحد الجمله اسميه. وي حنايا قرينا في الدرس بلي انا كيفاش نحولوا الجمله فعليه لجمله اسميه. دونك غادي نديرو علامه على وي هنايا. دونك بون سي لا فان دو سيت ليسون. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من الدرس اليوم، وما تنساوش تدخلوا للكومونتير. راني غادي نكون كاتبه لكم واحد 4 ديال الكلمات اسميه تقدروا تستعملوهم في العناوين ديال الجريده. وما تنسوش انكم ديروا لايك الفيديو وتشتركوا في القناه باش يوصلكم كل جديد. allez au revoir et à demain ان شاء الله.